بالنسبه للمغترب الناس فاكراه مكنه اي تي ام ماشيه على الارض، واهله كمان فاكرينه انه مكنه اي تي ام ماشيه على الارض. كل شويه ابعت عشان المدارس، ابعت عشان العيال، ابعت عشان انت ما بعتش، ابعت عشان رمضان، ابعت عشان العيد. مع ان معظم المغتربين دول مسافرين اصلا عشان عيالهم وعشان اسرهم، عشان ابوه وامه يعني. معظم المغتربين دول شباب اصلا. والشاب ده اصلا ما انتوا عارفين الشاب ممكن يعيش ب 100 جنيه، ب 500 جنيه، ب 1000 جنيه يمشي اموره، انما هو مسافر عشان يحسن من مستوى معيشه اسرته. فبالله عليكم بلاش تيجوا على المغترب كتير قوي، لان والله المغترب ده مستحمل غربته اصلا بالعافيه، انه ياكل ويشرب وينام ويجدد اقامه والسارق، كل المواضيع كتير قوي يا جماعه. بلاش تيجوا على المغترب، يا ريت ان انتوا تهونوا عليه ومعلش وكتر خيرك وفتره. المفروض كده، المفروض تعامل المغترب كده اقسم بالله. انما مش كل شويه يبعت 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 يبعت. هو مش قاعد على بنك فلوس هنا يا جماعه.